السلام عليكم حبايب قلبي وأصحابي وقطاقيتي المقطقطين والمسكرين. أهلا بيكم في حلقة جديدة مع صنفور ودكتورة هنا. يا اهلا بيكم، وحشتيني قوي يا دكتورة هنا. انت يا صنفور، انتوا مش بتردوا عليا ليه؟ يا انتوا مش بتحبوني؟ أراجوز، ايه اللي انت بتقوله ده؟ احنا طبعا بنحبك يا أرجوز، واحنا لسه كنا هنرد عليك، بس في حاجة بس كنت عايزاك تاخد بالك منها، وهي اللي خلتنا ما نردش عليك. ايه هي؟ صوتك عالي يا أرجوز. ايه؟ صوتك عالي يا أرجوز، صوتك عالي. طب وفين المشكلة؟ لا طبعا يا أرجوز في مشكلة. بجد؟ ايوه. ايه هي؟ طب ممكن تفهميني؟ حاضر. الصوت العالي يا أرجوز مزعج جدا وبيضايق قوي، وبيخلي كل اللي حوالينا يبقوا متضايقين جدا. انت يا أرجوز مثلا لو انت قاعد في البيت وسمعت صوت دي جي او اغاني بصوت عالي، او حد بيتكلم في الميكروفون بصوت عالي، او تلفزيون صوته عالي، بتتضايق ولا مش بتتضايق؟ صراحة اتضايق. اهو نفس الكلام يا أرجوز. احنا لما يبقى صوتنا عالي واحنا بنتكلم بيضايق اللي احنا بنكلمه، وبالتالي اللي حوالينا بيتضايقوا، فما يتكلموش معانا كتير ويبعدوا علشان احنا صوتنا على طول عالي واحنا بنتكلم. اها. فمثلا ساعات واحنا بنتكلم مع ماما، شفتي يا ماما حصل ايه النهارده؟ صاحبتي عملت كذا وكذا وكذا، والنهارده خدنا واجب في المدرسه عربي وحساب، وكنت عايزه العب في الجاردن مع صاحبتي بس هي ما رضيتش. او انا مثلا عايزه اطلب حاجه من ماما، يا ماما ماما هاتي اللعبه بتاعتي انا مش لاقياها، هاتي لي اشرب يا ماما اشرب. في ايه يا اصحابي؟ بس هي مامتنا ساعات بتبقى مش سامعانا. ماما مش سامعاك يبقى تقوم تكلمها. ما انا مش قادرة اقوم. طب خلاص. لا تقوم يا أرجوز، تقوم ولا تاخد سيئات؟ سيئات؟ ايوه طبعا، ما انت عمال تضايق ماما وصوتك عالي. لا خلاص هقوم. وناخد برضو بالنا يا اصحابي، ساعات كده اصحابنا لو حد من اخواته لمسه او لمس اللعب بتاعته، ماما اخويا لمسني، يا ماما خدت اللعب بتاعتي، يا ماما. ليه كده يا اصحابي؟ هو في ايه؟ اصلها حاجة تضايق الصراحة. حلو، انا عارفه ان هي حاجه تضايق، بس بالراحه. روح قول لماما، يا ماما لو سمحتي انا متضايق واختي خدت اللعب، يا ماما لو سمحتي اخويا بيضايقني. مش لازم نعلي صوتنا ومن بعيد ونصرخ، ما ينفعش يا اصحابي. حاضر. او لو احنا بنلعب مثلا في البيت فبنصرخ جامد واحنا بنلعب، لا يا اصحابي دي حاجة مش كويسة خالص وبتضايق كل اللي حوالينا، زي ماما وبابا واخواتي وقرايبي، وخاصة لو ماما وبابا نايمين وتعبانين واحنا بنصرخ وصوتنا عالي. او ممكن كمان ده يضايق الجيران، صوتنا عالي جدا فالجيران تعبانين ومريحين وانت عمال تصرخ وتلعب وتدبدب برجلك على الناس اللي تحتينا، ده كده غلط يا اصحابي. او لو احنا بنلعب في المدرسة وجت الفسحة بتاعتنا او البريك بتاعنا صوتنا يبقى عالي ونصرخ، احنا بنلعب بقى خلاص راحتنا. ايوه يا أرجوز نلعب، بس نلعب بصوت واطي، بيبقى فيه فصول تانية شغالة، والصوت العالي برضو بيضايق. ليه نعلي صوتنا واحنا بنلعب؟ ما نلعب بالراحة ونتبسط ونعمل كل حاجة، ليه لازم نصرخ جامد اوي يلا نلعب؟ وحاجة كمان بقى، ايه تاني؟ واحنا بنلعب على الموبايل او بنتفرج على التلفزيون، والمفروض ان احنا اصلا ما نقعدش عليهم كتير، نبقى معليين الصوت قوي، التلفزيون صوته عالي والموبايل صوته عالي وانا بلعب. ليه يا اصحابي؟ اصل انا عايز اسمع. طب ما تسمع على قدك عشان محدش يتضايق حواليك. فنوطي الصوت يا اصحابي واحنا بنلعب او بنتفرج على التلفزيون، لان خد بالك هيجي عليك وقت هتبقى انت ساعات تعبان ومصدع ومش قادر تسمع صوت عالي، فلو طلبت منهم ان هم يوطوا الصوت هيوطوا الصوت عشان انت كنت بتوطي الصوت قبل كده. فانت خد بالك من حاجة زي كده، لان زي ما انت ساعات بتكون تعبان ومش قادر تسمع صوت عالي، هما كمان الناس بيبقوا تعبانين ومش قادرين يسمعوا صوت عالي. وحتى لو مش تعبانين يا اصحابي برضو الصوت العالي ده بيضايق، فليه نضايق الناس اللي حوالينا؟ فنوطي الصوت ونسمع بالراحة خالص على قدنا. اتفقنا. طب لو مفيش حد جنبنا واحنا بنلعب او تتفرج على التلفزيون، نعلي الصوت ده قد راحتنا.
لا برضو يا صنفور ما تعليش الصوت حتى لو ما فيش حد جنبك، لان الصوت العالي غلط على ودننا جدا. حتى لو حطينا السماعات ونسمع لوحدينا برضو غلط علينا وعلى ودننا. وانا بحبكم قوي وخايفة عليكم، لان الصوت العالي ممكن يخلينا بعد كده ما نسمعش كويس. يا خبر، لا ده انا هوطي بعد كده. برافو يا صنفور. اصحابي الحلوين وحبايب قلبي، الصوت العالي حاجة مش كويسة خالص، وربنا وصانا في القرآن ان صوتنا ما يبقاش عالي. معقولة؟ ايوه يا صنفور، لما ربنا حكى لنا قصة سيدنا لقمان وهو بينصح ابنه الصغير وبيقول له واغضض من صوتك، يعني صوتنا يبقى واطي ما يبقاش عالي. ياه، ده الموضوع طلع مهم جدا. مهم جدا يا أراجوز، ده غير ان الصوت العالي بيخلي اللي حوالينا يتضايقوا مننا، ولو فضلنا على كده ان احنا نتكلم بصوت عالي دايما وكل شوية نصرخ واحنا متضايقين او احنا بنلعب او نعلي التلفزيون على طول بصوت عالي او الموبايل، هيبتدي اللي حوالينا يبعدوا عننا ويبقوا متضايقين مننا ومش عايزين يتكلموا معانا. ولو انت بتضايق ماما وبابا هتاخد سيئات. يا خبر. اتفقنا يا أراجوز؟ خلاص اتفقنا، انا بعد كده هاخد بالي واوطي صوتي وانا بتكلم. برافو يا أراجوز. وانت يا صنفور؟ طبعا انا هاخد بالي. واتفقنا يا أصحابي؟ برافو عليكم. وبكده يا أصحابي خلصت حلقتنا النهاردة، وهستنى أشوف مين الشطور جدا اللي بقى يوطي صوته وبقاش يصرخ على طول علشان نقول اسمه في الحلقة اللي جاية، واللي مامته هتبعته لنا على صفحتنا صنفور وأنا على الفيسبوك. زي ما النهاردة هنقول أسامي أصحابنا الشاطرين. معانا النهاردة أول واحدة من أصحابنا مودة الشطورة، 8 سنين، بتحب ماما وبابا جدا. برافو عليكي يا مودة، وبتتعلم حاجات جديدة على طول وبتحب تساعد الناس. برافو عليكي قوي، برافو يا مودة. وكمان شافت الفيديو بتاعنا بتاع عاشوراء. برافو جدا يا مودة، وانا كمان بحبك قوي. وانا كمان بحبك قوي. برافو يا مودة. وكمان معانا تسنيم 11 سنة واختها كارما 8 سنين، بيحبونا قوي واحنا كمان بنحبكم قوي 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 قوي. وانا كمان بحبكم قوي. برافو عليكم جدا. ماما بتقول ان هم بيتفرجوا علينا وبيتعلموا مننا حاجات كتير قوي وبيعملوا اللي احنا بنقوله. برافو عليكم، كل ما تعملوا اكتر كل ما هنقول اساميكم اكتر. برافو عليكم. بحبك يا تسنيم وبحبك يا كارما. ومعانا ليان 4 سنين، بتعمل ايه؟ اوه ايه بتحفظ القرآن. برافو عليكي. وكمان ايه؟ بتاكل اكل صحي لما شافت الفيديو بتاعنا يا صنفور. برافو عليكي، ايه الشطارة دي، برافو عليكي. برافو قوي. طيب وكمان بتحبني قوي انا وصنفور وعايزة صنفور يسلم عليها. اهلا يا ليان، انا بسلم عليكي. بحبك قوي يا ليان، بحبك قوي. وانا كمان يا ليان بحبك قوي. كل ما تعملي حاجات شطورة هنقول اسمك تاني يا ليان يا شطورة. برافو عليكي، برافو عليكي. وكمان معانا عائشة سلطان ومحمد سلطان، برضو بيحبونا قوي وبيتفرجوا علينا. برافو عليكم، وانا كمان بحبكم قوي. وانا كمان بحبكم قوي. شكرا يا محمد وشكرا يا عائشة عشان انتوا بتتفرجوا علينا. واخر حد معانا النهاردة مريومة الجميلة الشطورة قوي اللي بتحبنا قوي. انا كمان بحبك قوي يا مريم. وانا كمان. شكرا عشان انتي بتتفرجي علينا، وماما قالت ان انتي شطورة وبتعملي الحاجات اللي احنا بنقول عليها. برافو يا مريم. يلا يا اصحابي واستنونا في حلقة جديدة، والسلام عليكم.